إيده ويا ترجعني فيها لفترة. جاهز؟ جاهز. مرة. مرة. يا لبي. سكر الباب سكر الباب سكر الباب. تفضل. ومحمد فزعتك تشرح البال. الناس القحطان الرجال الأصيلة. دايم وفي وقت المهمات رجال. يا سعود بن مدرج صفاتك جميلة. الله. اسمك وصيتك فخر يبقى للأجيال. الله. يا صانع المعروف والمستحيلة. ما همك الدنيا ولا همك المال. حماك ربي يا أمير القبيلة. الله يلعن. حماك حماك ربي يا أمير القبيلة. ومن جالك؟ هذا موجود. تقرب. طبعا هذا مفتقى من يوم جت عندي البل. والله ما يقصر يروح معي ويجي معي أنا وياه. وقدنا نياها أصحاب وأخويا. واللي بيننا يبقى بيننا. اي والله نعم. سم. اكيد. سم العدو. وش اخبارك؟ والله بخير. كيف الشغل معك؟ تمام اكيد. ها؟ ماشي الحال. بدك تقول. دقيت من الصباح وانا نايم والله. اني دقيت ابيك تفطر معي. شفت المكالمة. يلا. انا اتغدى مع ربعك وتروح مع ربعك. طلعت طال عمره رحنا ونتغدى ونفطر قد هو رفيق لي والله العظيم انتم اخوان ورب ورفاده والله انك ابو يسعد يا لم اي والله اني احبك من اعمق قلبي قسم بالله والله ما حبيت يا رجل لقاني من الموتر نازل جاني ولا رحت ركبت موتر له جاي والله اني يصبح ويمسي والله اني اعزك اعزك يا سعود والله يقول واحد من خوالك عايدي في بعضهم يحس منه مثلا يقول أشوف ذي الكلمة أنا واجد مثلا يقول والله من خوالك اليمن إن اليمن أصل العرب أنا أفتخر فيهم شخصيا رجال كفو وتراهم أهل كرم ترى بعض الحين من تشبهوني مثلا على اليمن فهل اليمن تراهم كفو ما شبهتوني إلا على رجال يا أخي رجال كفو للأمانة أنا كذا أنا رجال أفتخر فيهم والله العظيم تاج على الراس ورجال مهم بسيطين عزيز وغالي يا سعود والله ما بيننا وبينهم شيء. يا ما انت تقول لي ذي الكلمه ترى هي بعياره ولا شيء بالعكس انت تعطيني معنويه. اي والله. رجالك ترفع المعنويه فل. الله الله ويزبنون الجاني ويزبنون الدخيل وناس مو بسيطه. اي والله. حلو. والله. ايش تبي تسوي؟ الله يا ربي اول شيء يبعد منا ومنكم العنصريه. والله يبعد منا ومنكم الاشياء هذه لان العالم خلاص المسلمين يعني يد واحدة الأشياء هذه أنا ما أشوفها إلا في الناس الصغار في الناس اللي ما فيهم عرفت اللي تفكيرهم ضعيف تفكيرهم ضعيف أي والله ما فيهم عرفت تفكير الرجال له ضيع أي والله أما أقول كلمة خير ولا ألبخ على شحم أي والله ولا أسكت أحسن لا ما أبي أسكت إلا ألبخ على شحم لا أنت من قابل الضيجي ولا أنت مناطح أحد محدك كومنت لو انت بتنطح الضيجيل كان من ذيك الساعه من اقدر اتحرك ولكن ندري انك طول عمر ضافعه تعرف الضافعه اي والله الرخامه اي والله الرخامه الضافعه اللي طول عمر